ده ابوكي معاه فلوس على قلبه قد كده وحرمنا من كل حاجة. انا لسه اجيب حاجة حلوة. واقفين كده ليه؟ خدوا تعالوا تعالوا تعالي انت هنا يا ام لسان طويل. اقعدي. عايزين ايه؟ يابا انت حرمنا من كل حاجة. حارمكم من كل حاجه ازاي؟ انا لسه اجيب حاجة حلوة. حاجه حلوه؟ حاجة حلوة ايوه يا بابا زي العيال. يعني ازاي يعني؟ مش فاهم. حاجه حلوه ازاي يعني؟ حاجة حلوة يا بابا. ايه هي الحاجه الحلوه دي اصلا؟ تتاكل يا بابا عادي. حاجه يعني تاكلوها؟ اه طب ما انتوا بتاكلوا كويسين، في ايه يعني؟ عايزين نجيب حاجات حلوة زي العيال، شيبسي وبسكويت زي العيال يا بابا. شيبسي وبسكويت؟ ده كل دي حاجات وحشه اصلا. لا كل دي حاجات بتوجع البطن رمرمه. بنحبها يا بابا. احنا اصلا عمرنا ما جبنا حاجة اصلا يا بابا. عمركم ما جبتوا حاجه؟ اه يا بابا. ده انتوا عيال كدابه. يا بابا انت معاك فلوس كتير. فلوس كتير؟ لا انا مش معايا فلوس كتير ولا حاجه. دي فلوس بتاعت ناس شايلها. فلوس ناس؟ ايوه يا اختي فلوس ناس يا ام لسان طويل. امال انت فاكراها فلوس انا؟ وبعدين انا حارمكم من ايه يا ست هنا؟ انتوا اهو جايب لكم لبس جميل اهو وبتاكلوا احسن اكل. عايزين ايه تاني؟ لبس جميل ايه يا بابا؟ ده احنا بقالنا 6 سنين ما جبناش لبس. بقالكوا 6 سنين؟ ما انا زيكوا برضو بقالي كتير ما جبتش حاجه. اشمعنى انتوا يعني؟ وبعدين ما انا بحوش لكم عشان المستقبل. مستقبل ايه يا بابا؟ يعني انتوا عايزين ايه دلوقتي؟ انا مش فاهم. عايزين نجيب حاجة حلوة من عند السوبر ماركت تحت يا بابا. حاجه حلوه من السوبر ماركت؟ يعني عايزين كام يعني؟ عايزين 5 جنيه. 5 جنيه؟ خبر 5 جنيه يا بابا. مرة واحدة؟ ده أقل حاجة 5 جنيه. 5 جنيه ايه؟ ده انا كنت باخد مصروفي وانا في المدرسة باخد جنيه. كنت باكل وبشرب منه وكنت بحوش كمان. خد